انسى، مش هتتعب اكتر مني. وانا يعتبر محققتش 1% من انجازات. انت لازم هتخسر. وياما عملت رابع، وياما عملت خامس، وياما طلعت بره التوب 10، وياما عملت تاني، وياما بعد ما عملت تاني عملت خامس، وعملت سابع، وعملت كل المراكز اللي انت تتخيلها. لكن انا لو انا ما كنتش فضلت مكمل مش هتلاقوني انا موجود دلوقتي. لو ما فضلتش مستمر، لو كنت سمعت كلام الناس، ما كنتش فضلت انا محمد اللي موجود دلوقتي قدامكم وبيكلمكم. لو ما جريتش ورا حلمك هيضيع منك. لكن لو قعدت، انت لو قعدت وقلت ممكن ما يتحققش، كده كده مش هيتحقق. لكن لو جريت فبنسبة 50% توصل للي انت عاوزه. طول ما انت بتجتهد وبتعمل اللي عليك ربك هيكرمك. قوم شوف عايز تعمل ايه تعمله، قوم شوف حلمك واجري وراه. ياما خسرت كتير، بقالي 3 سنين بخسر. اول سنة الحمد لله ربنا يكرمني فيها وعملت اول في اكبر بطولة بتتعمل في مصر، ايرون مان، وحاليا بنجهز لفري فيت للافريقيا. فانت لو ما تعبتش، لو ما خسرتش مره واثنين وثلاثه واربعه وخمسه، كانت الناس بتقول لي مش مجالك، انت عمال تخسر، مش مجالك. لكن انا كنت شايف غير كده. ثق في نفسك، لو ما ثقتش في نفسك محدش هيثق فيك، رغم الظروف، رغم كل حاجه. ثق ان انت تقدر، ثق ان انت هتوصل، ثق ان انت اللي انت بتحاول فيه وبتجاهد فيه مهما عملت هتعمله. مهما قابلتك صعوبات هتوصل، ومهما واجهتك عقبات هتوصل، ومهما كانت الظروف وحشه والله هتوصل، والله هتوصل. خدها مني ثقه، ان شاء الله لغايه اولمبيا انا معاكم. رسالتي في الفيديو ده واضحة جدا للشباب اللي دايما بتقول طب افترض ما وصلتش، طب افترض لو عملت اللي عليا وما وصلتش. لا، انا جاي بقولك ان 1,000,000% ادم تعبت ربنا يكرمك، بس بمعنى الكلمة عملت كل اللي في ايدك وعملت كل اللي عليك. اجتهد باللي في ايدك، ما تقولش الامكانيات، ما تقولش الظروف، ما تخليش دي حجتك. في الاخر لما تبقى عندك 30 سنة واصل لهدفك واصل لحلمك، غير وانت عندك 30 سنة وانت مفيش في حيلتك حاجة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معاكم بيت محمد صاحب 18 سنة.